السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع حضراتكم محمود صبري، وده الفيديو ال 28 من كورس How to be an auto developer بالعربي. ده احنا عايزين نتعرف على الفيو انهيرتنس، ازاي ممكن نضيف فيلد داخل الفيو. طب بكل بساطة هنيجي هنا داخل الفيو نعرف فايل جديد، وليكن مثلا هنسميه احنا دلوقتي هنتعامل مع عايزين نضيف الفروم اوردر فيلد اللي احنا عملناه، هنسميه سيل اندرسكور اوردر اندرسكور انهيرت دوت اكس ام ال. بكل بساطة هنعرف عادي التاج بتاع اودو. بعد كده داخله هنعرف كأننا بنعرف اي من الفيو اللي كنا عرفناهم قبل كده، يعني ريكورد عادي خالص. هنديله اي دي، وليكن مثلا هنسميه سيل اندرسكور اوردر اندرسكور كاستم مثلا. بعد كده الموديل بتاعنا ايه؟ الموديل بتاع اي فيو او اي فيو من الفيو اللي عندنا حاجه اسمها اي ار دوت يو اي دوت فيو، وداخله عادي خالص فيلد الاسم بتاع الفيو بتاعنا ايه، نسميه وليكن مثلا برضو سيلز اوردر كاستم. واحنا هنتعامل مع انهي موديل؟ والله احنا هنتعامل مع الموديل بتاع السيل اوردر نيم موديل سيل دوت اوردر. بعد كده احنا المفروض في حاجه جديده بقى اسمها الانهيرت اي دي. احنا المفروض عن الفورم دي او الفيو ده، هو مش انا مش بعمل فيو من البدايه، لا ده انا عايز اضيف عايز اضيف قيم بس من يعني، او اضيف فيلدات يعني على فيو موجود بالفعل. فهنا فيل يكون سيلف كلوز، الاسم بتاعه حاجه اسمها انهيرت اي دي وريف. ايه الريف ده بقى؟ الريفرنس بتاعنا ايه؟ الريفرنس بتاع الفيو بتاعنا ايه؟ احنا هنضيف على انهي فيو؟ احنا لو رجعنا هنا على الاوردر يعني اللي عندنا، لو دخلنا هنا على الاوردر ودخلنا على الفورم فيو اللي هنا، احنا عايزين نضيفه هنا، هنضيفه على الفيو ده. بكل بساطه هنفعل الديباج مود، او لو عايزين نفعلها من السيتنج يعني اي كان، هنيجي هنا على الديباج، وهنيجي هنا على في حاجه اسمها edit view form. لو دخلنا ده، لو ضغطنا عليها يعني هنلاقي اللي احنا عندنا حاجه اسمها external ID، ده اسم الفيو الاساسي يعني بتاع السيل اوردر. ناخدها كوبي وهنرجع للريفرنس، نبدا نضيفها يعني نعملها بيست. وبعد كده هنعرف الفيلد بتاع الاركتكتشر فيلد النيم بتاعه اركتكتشر ارك. بعد كده التايب بتاعه XML، وداخله بقى هنبدا نضيف الفيلد بتاعنا. بس احنا هنضيف الفيلد كده مش هينفع، لازم نقول لهم احنا هنضيف الفيلد ده فين. والله بعرف اودو اعرفي اللي احنا هنضيف الفيلد ده داخل الفيو اوردر فين. ففي حاجه اسمها اكس باس. اكس باس ده بتاخد الاكسبريشن بتاع المكان يعني اللي هنضيف فيه. احنا هنا لو رجعنا مثلا، احنا المفروض في عندنا فيلد كتير جدا، وفي عندنا وليكن مثلا نوت بوك دي. اي يكن انت عايز تضيف الفيلد بتاعك فين، هنيجي هنا على، واحنا فعالين ديباج مود، هنيجي هنا وليكن مثلا احنا عايزين نضيفه بعد الكاستمر، هنشوف اسم الفيلد اللي عندنا ايه. احنا الفيلد اللي عندنا اسمه بارتنر اي دي، اللي هو الكاستمر يعني الفيلد اسمه التكنيكال نيم بتاعه بارتنر اي دي. بكل بساطه هنقول اللي احنا هنعمل سلاش سلاش فيلد عايزين نضيفه او البوزيشن ده اللي بيحدد احنا هنضيفه فين. بس احنا هنا بنديله زي الباص بتاعه، الباص بتاعه اللي هو فيلد اللي بيميزه ايه البروبرتي بتاعته، هو النيم بتاعه اد ان النيم بتاعه equal بارتنر اي دي بارتنر اي دي. واحنا عايزين نضيفه فين؟ احنا عايزين نضيفه بعده ولا قبله ولا داخله، ولا عايزين نربلسه خالص؟ لا احنا عايزين نضيفه بعده. طبعا البوزيشن فيه له قيمه انسايد اللي احنا لو عايزين نضيفه داخله، دي عاده بتستخدم مع النوت بوك لو انا عايز اضيفه داخل بيج من البيج دي. في الافتر لو احنا عايزين نضيفه بعده، وفي البيفور لو احنا عايزين نضيفه قبله، وفي الريبليس لو احنا عايزين نحذف خالص البارتنر اي دي
ونضيف الفيلد بتاعنا الجديد. وفي في حاجه تانية اسمها اتريبيوت، ودي ممكن نتعرف عليها لما نروح للكورس. يعني لو انا عايز اغير في البروبرتي بتاعته بتاعت فيلد موجود بالفعل يعني وماليش اكسس عليه، من خلال هنا لو ضفنا حاجه اسمها اتريبيوت نقدر نغير في القيم بتاعته. بس احنا حاليا عايزين نضيف الفيلد بس. فالبوزيشن افتر احنا عايزين نضيفه بعده. عايزين نضيف ايه؟ والله احنا عايزين نضيف الفيلد اللي النيم بتاعه اسمه from underscore order. نبدا نسيف. طبعا ما ننساش نضيف manifest view sales order. نبدا نكلوز، نبدا نعمل ابجريد. نبدا نرفرش. هنلاقي الفروم اوردر اتضاف عندنا يعني. ولو بدأنا نضيف أي قيمة عنده ونسيف، تمام، هي المفروض كده هتتسجل في الداتابيز للريكورد اللي هو السيكونس بتاعه أو الاي دي بتاعه 114. طب تمام، احنا عايزين نتعرف على الاحتمالات بتاعة البوزيشن. احنا خدنا افتر اللي هو خلاص بعد الاكسبريشن ده ضيف لي الفيلد ده. في بيفور بنفس المنطق يعني نشوفها، بس ان هو هيبدأ يضيفه قبله مش بعده. نبدأ نعمل ابجريد. نبدأ نرفرش كده. هو المفروض اول ما يخلص بس ريفرش هنلاقي ان الفروم اوردر بقت قبل الكاستمر. طبعا في حاجه اسمها ريبليس، مش هقدر استخدمها في السيلز اوردر لان لو بدات ريبليس كاستمر دي حاجه ريكوايرد اصلا. لو كده بقى هنبدا نعمل انهرت للفيلد يعني بتاع البارتنر اي دي، ونبدا نغير في الاتريبيوت بتاعته نخليه مش ريكوايرد. فانا لو بدات اربلس الكاستمر دلوقتي هيبدا يديني ايرور يعني، او اي فيلد من الفيلد اللي موجوده دي عامه. في حاجه تانية اسمها اتريبيوت. الاتريبيوت دي الميزه اللي فيها ان احنا عايزين نغير خصائص فيلد معين. فوليكن مثلا احنا عايزين نغير خصائص البارتنر اي دي نخليه ريد اونلي مثلا. عادي خالص، في حاجه اسمها اتريبيوت وداخلها مفيش بقى فيلد، احنا مش هنضيف فيلد، احنا عايزين نغير في خصائص بس البارتنر اي دي. فداخلها في حاجه اسمها اتريبيوت. الاتريبيوت ده المفروض بياخد الاسم يعني، سواء مثلا سترينج ولا احنا عايزين نضيف له مثلا، عايزين نغير بدل ما هو كاستمر مثلا الاسم بتاعه كاستمر نيم، ممكن نسميه وليكن مثلا كاستمر بس. فاحنا هنقول هنا ان النيم عندنا سترينج. وداخله يعني هنبدأ نقول ان هو مثلا وليكن مثلا كاستمر على طول. ممكن نعمل اتريبيوت تاني مثلا نخليه وليكن مثلا read only. read only ونديله قيمة 1 ان هو خلاص ده المفروض read only. هنبدأ نسيف، نبدأ نعمل close، نبدأ نعمل upgrade. نبدأ نرفرش. فقيمة الكاستمر اي دي بقت بدل ما هو كان الاول كان المفروض اسمه كاستمر نيم، دلوقتي بقت كاستمر بس وبقى ريد اونلي. فدول الاحتمالات يعني الممكنة للبوزيشن.
وكده يعني المفروض. طبعا في الانسايد نسيت اقولها، الانسايد دي عامه هتستخدم لو احنا عايزين نضيف يعني الفيلد ده داخل اي من البيج دول. وبس يعني ده اللي كنت عايز اتكلم فيه في الفيو انهبت.